gentlemen, this is a new project. This is a new experience. This is فات جدي بكري يهدر شاويتو وقت الاستعمار ومنا جابوهم عاودوا جابوهم وفات الاستعمار كانوا يلديفيز لي جون في لا بيريود هذيك باش ما يتلموش تو عاودوا هبطوا سيغتان فامي كما حنا داونا شلغوم يغلب الجانب النظري على الجانب التطبيقي في الفنون جي اونفوي بليس كو 1000 ايميل والله ضل نبعث لا هولندا بعثت لا فرنسا لا بلجيك لوتريش فوالا لا بولغاري ليتواني على بالك في الجيري لي زار بلاستيك سا مارش موان كو لوروب كون درت ماتي لام ولا كون درك راني نخدم في المات تلاقيت ما نعرف انا جورج بوش في الطريق جاي تفرج ليكسبو تاعك هذه اللي باغي نقولها لك زعما جاتني une dame en fait une jeune fille elle m'a proposé un prix trop bas pour mon tableau قلت لها انا نمدهولك صافي بليزير عجبك الطابلو صحيتو الانترفيو تاع اليوم راح تكون مع حسام. حسام هذا ستان بلاستيسيان ستان ارتيست سي ان بانتر بصح هو ماشيش كيقولوا له البانتر مي معليش خليه يكون بانتر لينا حنا اللي ما نعرفوا والو على الله. عاش في ميلا قرا في قسنطينه وطلع يخدم في باري ولا في فرنسا ممكن بعد نفهموا بالفيديو وين راه هو بعد اكزاكتومون وراه يدير في مشاريع كبار تاع متعلقه بالار بلاستيك ولا بانتور في فرنسا ودرك يحكي لنا ليكسبيريونس نتاعو كيفاش مشى من الجزائر حتى لفرنسا حتى وين وصل دركا واش راح يدير من بعد. هاي ان شاء الله تعجبكم هاد لا فيديو. صحيت خويا حسام. سلام لاباس صافا الحمد لله. هذه خويا غيبه عندنا بزاف ما شفناكش الله يغيبك. واش راك اخويا هنا عيطنا لك باش نحكيو معاك شويه باش نحكيو لي فولورز تاعنا عليك نتايا باش يعودوا يعرفوك الجروب تاعي يعودوا يعرفك. احكي لي شويه على روحك احكي لي شويه على روحك احكي لي تسمع لا كيسيون تاعي هي باغي نقول لك اللي واش يسميوك وين زدت هكا حوايج خفافه تاع البدايه. تفضل. صافي بليزير وي. بون حسام حافظي زدت في شلغوم العيد في الجزائر né en 90 depuis l'enfance هكذا je fais les dessins et tout ومن بعد ديفلوبيت الموهبة هذه التحقت مدرسة الفنون الجميلة في قسنطينة كملت mes études à Constantine major de promotion ومن بعد كملت la formation artistique à l'école supérieure des beaux-arts d'Alger درت un an ومن بعد فتحت كلية الفنون والثقافة بقسنطينة هذه عاود درت ترانسفير رحت درت سيستم كلاسيك نو سي با كلاسيك سي سيستم ال ام دي ماستر وفات انا عاد درت باك بليس 2 ما كملتش لا ليسونس et j'étais président de club culturel à l'université en même temps كنت ندير المعارض partout en Europe et j'étais membre انت ما خليت والو. سقسي قول لي اسكو القرايه كي رحت من شلغوم العيد رحت لقسنطينه كانت شويه صعيبه الحاله شويه عليك ولا نورمال ما حسيتلهاش؟ با من شلغوم قسنطينه نورمال normal puisque les profs تاع l'art c'est pas comme les profs dans peu importe quel domaine تحس راك في الدار نورمال. نعم تسمى يحطوك الاز تخدم كيما حبيت وما تكسرش راسك. وي سي سا. كنت كل يوم نروح انا من شلغوم لقسنطينه وكاين ناس يسكنوا في قسنطينه في الخروب ولا انا نوصل قبلهم ستادير هما عندهم سيركيلاسيون منا. تما انت ما كنتش عايش في قسنطينه كنت عايش في شلغوم العيد وتروح برك شلغوم تروح كل يوم تسمى سي با تري لوان. tout dépend des fois نقعد نبات مع صحابي des fois نروح. c'est-à-dire la majorité du temps j'avais pas une résidence. فهمتك. وقداه قريت في قسنطينه قداه bon في لي بوزار 5 ans وفي agriculture درت 3 ans. مليح ترى بيان.
وقول لي انا قريت عليك في ويكيبيديا باللي tu es d'origine enfin تقدر تقول d'origine des Aurès. احكي لنا شويه كيفاش عرفت باللي tu es d'origine des Aurès. بون فيت جدي بكري يهدر شاويتو إلا نو راكونتي زعما مع وقت الاستعمار ومنا جابوهم عاودو جابوهم وفات الاستعمار كانوا يلديفيز لي جون في لا بيريود هذيك باش ما يتلموش تو عاودو هبطوا سيغتان فامي كما حنا داونا شلغوم مم. فهمتك. و لا فامي تاعك الا شونجي ولا الا ريستي لو ميم تما بقات كيما راهي ولا تبدلت اللقب تاعك تبدل باسكو نو جينيرالمون سي لو ميم نو دو فامي كيف لو كيف ميم. اوكي. و اكزاكتومون من لي زوراس واش من بلاصه ما عمالكش شكون با لا ما على باليش ما نو على بالك معليش تحصل دي زوراس وخلاص. تري بيان. و دركا راني عم بالي بلي راك ساكن في فرنسا وخدام في فرنسا. احكي لي ليطاب تاعك نتايا من قسنطينه كيفاش مشيت لالجي الا كان مانيش غلط ومن بعد من الجي توي باسي اون فرنسا هكا. وي احكي لنا على ليطاب هذه اللي من قسنطينه للجزائر ومن الجزائر لفرنسا. بون في قسنطينة كنت نقرا في ليكول دي بوزار جافي نيفو تيرمينال وي دي زيتود سكوندير وكنت نقرا بالمراسلة ندير الباك تاعي باغ كورسبوندونس كيما ديت الباك بعد كملت لي زيتود اسمح في لي اسمح لي بالمراسله وين فرنسا ولا الجزائر انا مدايره نو في الجزائر كنت الجزائر. نقرا في كان عندي نيفو تيرمينال درت كونكور ودخلت لي بوزار تري بيان في الجي. خرجت في قسنطينة في هذه قسنطينه وي. Ouais, خرجت بروميير اني ماجور دو برومو دوزيام اني ماجور دو برومو ومن بعد ديت الباك كنت نقرا في الباك بالمراسلة نروحو غير نعقبو في الصيف وي مليح. من بعد كملت تخوازيام اني كاتخيام اني وطلعت لالجي ديت الباك ورحت لالجي بويسك ليكول سوبيريور سي افيك لو باك ها بليس كونكور وقول لي اسكو دوك انت قبل ما تحكي لي على ليطاب تاعك كيفاش رحت من الجي لفرنسا احكي لي كي رحت لالجي اسكو درت دي زيكسبوزيسيون هنا في الجزائر ولا ما درتش ولا حتى روحت بون لفرنسا ودرت. بون في الجي كيما كنت في قصدك اون توتال دوبوي ليكول دو قسطنطينية الجي انا قبل زعما باغي نقول قبل ما تروح حتى لفرنسا ودير الكارير تاعك في فرنسا اسكو درت وي دي زيكسبوزيسيون تاعك في الجزائر قبل ما تمشي لفرنسا تسمى هذه اللي حبيت بيان سور وي ولا كان درت دي زيكسبوزيسيون وين درتهم باسكو سي انتريسون. Ouais. Quand j'avais l'âge de 16 ans, كنت مبارتيسيبي مع لا ميزون دي جون هذه تو ها الفاج كيما يقول ها كنت بارتيسيبي معاهم في الصالون الولائي هذاك ديت لو بروميي بري دو فوا هذه في في الجي. ولاية ميلا في ميلا. في ميلا في فوالا. ميلا وي تسمى ما درت تقدر تقول درت دو زيكسبوزيسيون في ميلا à l'âge de 16 ans و 16 ans et 17 ans 17 ans و الجي كش ما درت فيها دي زيكسبو قسنطينه. بون دوك كمل لك كيما رحت قريت في لي بوزار دو قسطنطين اون في بليزيور اكسبوزيسيون درنا في لا سال إسياخم هذه دوكا منحاوها لا سال إسياخم في بالي دو لا كولتور محمد العيد الخليفة بويسك عاودوه داروا له ترميم ايتو درت بليزيور اكسبوزيسيون في هذيك لا بيريود مع مراكز ثقافية مع الجامعة تما عندي قبل ما تروح لفرنسا قبل ما تمشي قبل ما نروح لألجي قبل ما تروح لألجي فوالا. احكي لي على ليطاب تاع الجي من الجي لفرنسا تما بدا لي الجي واش درت فيها اكسبو ايتود وبعد كيفاش مشيت لفرنسا كيفاش تحصلت على لا شونس هذه بور بارتير اون فرنسا. في ألجي درت التكوين هو نورمالمون 5 سنين تكوين انا ديجا قريت 4 ans في ليكول دي بوزار دو قسطنطين كيما رحت لألجي سي لو ميم سيستيم سي او فيت سي لو ميم سيستيم اون بليس في ألجي زيد شويه برك القرايه قلت انا ديجا درت 4 ans et je vais faire 5 ans la même chose alors c'est même pas la peine en fait j'étais pas assez motivé comme la première fois où je me suis inscrit في l'école de Constantine العام هذاك بعد فتحت كلية الفنون والثقافة في جامعة قسنطينة 3 مي سي ان سيستيم ديفيرون اللي هو سيستيم بيداغوجيك وفات تقرا بوغ ان ديبلوم اكاديميك مثلوها يغلب الجانب النظري على الجانب التطبيقي
في الفنون، فهمت. الدرس والتحليل والنقد. رحت قريت انا بويسك سيتي سيستيم ال ام دي، قلت جو في فيغ ليسونس ماستر ومن بعد يرحمها ربي ان شاء الله. كيما رحت لحقت بروميير اني في الجي، لا بيريود تاع الجي جي با في ديكسبوزيسيون. قبل ما نروح لالجي كيلكو موا جي اكسبوزي في بالي دو لا كولتور مفدي زكريا في الجي، مينيستير لا كولتور. درت صالون الخريف هذاك الطبعة الرابعة، وبعت لوحة الفما نشفى عليها ثاني، ومن بعد وراها جي غست. اول طابلو بعتو لثما. اول طابلو بعتو لفما ايه. تري بيان. كمل. ومن بعد كيما رحت من الجي لقسطنطين بدينا نقراو بروميير اني، سيتي بيان، بروغرام تاعهم مليح، ال ام دي سي بيان. ومن بعد دوزيام اني جافي بوزوان ان بلوس داكتيفيتي دون دومين ارتستيك. عاودت فتحت نادي اسمه نادي الابداع الفني تابع لمديرية الانشطة في جامعة قسنطينة الثلاث. كنت رئيس النادي ومعايا الاعضاء المؤسسين. ومن بعد درنا بزاف لي زيكسبوزيسيون في الاقامات الجامعيه هذم تاع لونيفرسيتي 3 بويسك في لو مومون هذاك يافي 6 نو يافي 8 ريزيدونس في الجامعه. دركا كاينين بالك 13 ولا 14 في جامعه قسنطينه ثلاث. ودرنا ثاني مع المديريه الانشطه في الجامعه، درنا في كل الكليات اللي في الجامعه، فاكولتي d'architecture, faculté d'urbanisme, faculté agriculture, faculté sciences politiques, même درنا في l'école ENS. درنا des expositions, j'ai plusieurs attestations. Bon, après il y avait le besoin d'aller encore plus loin باش تطلع على باس. زدت على روحك جون تقدر قادر على شقاك، علاش لا بوركوا با. Voilà, هي quelque sorte c'est une formation qui m'a été exposée لهنا ولهنا. En plus, après tu veux aller encore plus loin. عاودت درت j'ai contacté, j'ai envoyé email partout en Europe, j'ai envoyé plus que 1000 emails والله. ضل نبعث. وين بعثت لا كان سي با ان سكري بيان سور. Voilà, bien sûr. En fait, je me suis inspiré d'un monsieur qui s'appelle Abdelrazak هذا. Il a fait avec deux copains des artistes راحوا لا Serbie. Des expositions avec une association الفما. J'ai contacté le monsieur هذا puisque lui il organise des expositions des artistes du monde entier. عاود بعث لي invitation, je fais le visa pour la Serbie, mais malheureusement les empêchements مع les études. بعثت المراكز الثقافية، بعثت لي جالغي لهنا en Europe. بعثت عم بالي اون اوروب، زعما باغي نقول لك وين اكزاكتومون. البلدان لي بي tu veux dire. Les pays, voilà, c'est intéressant. Ouais, en fait, premièrement, je me suis inscrit dans un groupe en Italie, groupe des artistes, un mouvement اسمه naturalisme. ومن بعد بديت نبعث الايميل، بعثت لا هولندا، بعثت لا فرنسا، لا بلجيك، لوتريش. تما باغي تقول بعثت غير البلدان الاتحاد الاوروبي هكا. فوالا لا بلغاري، ليتواني، ميم في الروس. الروس ثاني بعثت. الروس. قول لي اسكو كاين بزاف اللي عاودوا رجعوا لك، ولا لي زيميل اللي بعثتهم الكل بريسك راحوا سون هكاك؟ وي سي سا اون فيت. كيما بعثت 1000 ايميل بالكش عاودوا ردوا لي واحد 2% هكذاك، واحد 20 ولا عاودوا ريبونداو لي 20 وريبونداو لك 20 زعما دون فاسون بوزيتيف، زعما قالوا لك ايه ارواح تقرا، ولا قالوا لك اخرين كاين من اللي من هذو اللي قالوا لك زعما ما نقدروش نقبلوك ولا حاجه كيما هكا؟ فوالا سي سا اون فيت. كيما تبدا كيما هكذا، جو مي بريزونت، جو سوي بريزيدون d'artiste d'un club culturel, il y a un artiste qui est professeur pour exposer avec vous, pour faire l'échange culturel. كاينين من العشرين هذم اللي عاودوا انسحبوا، فات هما il veut pas engager pour l'invitation pour les démarches administratives. حبيت تجي ارواح بوحدك. اوكي دركا تما نتاك بعثت بريه لفرنسا، والانستيتو هذا ولا الجامعه هذه ولا الاورغانيزاسيون هذه قبلاتك،
يحكي لنا كيما اللي حكي لنا حنا لي جون هنا En fait, oui, باغيين يفهموا. il y avait une dame لهنا en France, هي originalement كانت تخدم dans une école puis دات la retraite. عندهم centre culturel il est fermé dans la ville تاعها. هي دارت convention مع la mairie عاودت فتحت centre culturel. وي كيما بدات تخدم خدمت un an بعدا بعثت لها انا ايميل. هي elle avait pas assez d'artistes pour exposer. Elle avait l'agenda disponible. قلت لي j'aime bien les tableaux هذا يعطيك الصحة on va faire les démarches. هي elle a jamais fait les démarches avec un étranger et moi non plus. J'ai jamais fait les démarches à l'étranger. عاودت بعثت لي l'invitation درت demande visa. J'avais la carte artiste تاع une association des artistes plasticiens en Algérie. درت demande ما عطاونيش premier visa en France. Pourquoi? عندي كانوا deux problèmes. La première premier problème c'est que انايا عندي la carte artiste تاع جمعية c'est pas un ministère. عاودت لميت لي زاتيستاسيون تاعي دوسي كامل ودفعته في المكتبة العامة في ألجي. درت لا دوموند تاع لا كارت ارتيست. quelques mois après عاودوا بعثوها لي لا كارت ارتيست تاع ألجي تاع مينيستير معها بعد نيميرو فيسكال مع روجيستر مع لاسيرونس. en fait هذه هي اللي دير بها لي دوموند فيزا. فوالا وعاودت كيما بعثت لها toujours elle avait l'espoir que je viens que j'expose chez elle. عاودت بعثت لي invitation وزاد دارت لي hébergement puisque هي عندها convention مع la mairie. داروا لي hébergement كلي لو مير هو اللي عرضني لو مير تاعهم. تري بيان. ايه كيما حطيت لا دوموند j'avais une exposition pour 14 journées je pense. C'était 2 semaines. عاودوا بعثوا لي 20 jours de visa. premier visa هذاك تاعي en France. الفما كيما درنا exposition on a parlé pour faire l'échange culturel. هما حبوا يديروا une fresque في fresque murale في centre culturel تاعهم. قالوا لي si ça t'intéresse نديروا la fresque ديرها معنا حنا on va s'engager avec ça. Tu vois. انا j'ai proposé de ramener un autre artiste algérien معايا نديه معايا pour exposer en France. قال لك oui y a pas de souci. عاودوا مدوا لي en fait un espace pour exposer 4 artistes parmi moi. en fait انايا معايا 3 artistes. انايا un peintre un sculpteur et un photographe. عاودت هبط للجزائر. j'ai contacté pas mal de gens en fait les meilleurs pour présenter l'Algérie dans le programme d'échange culturel franco-algérien. كاينين اللي قالوا لي oui on va bien on veut bien exposer maintenant. ومن بعد درت لا فريسك هذيك شريتها في الجزائر لا طوال شريت 15 متر تاع لا طوال درتها je la préparais avec le gesso et tout. ومن بعد au bout dernier moment il y a quelques artistes ما حبوش يجيو tu vois. بطلوا فات عندهم لي زومبيشمون واحد يقري واحد يخدم اي تو. جي رامني معايا لو فوتوغراف هذا مسيو طارق لزاق. طلعنا لا فرونس on a fait la fresque sur place. en fait j'ai fait la fresque sur place. on a fait inauguration. جا مسيو لو سيناتور دو Haute-Savoie هو اللي دار افتتاح تاع الجدارية هذه. جا représentant de la mairie adjoint de maire et toute l'équipe de l'office de tourisme et responsable du centre culturel. وهو دار exposition تاع les photos aussi تاع la vieille ville de Constantine, les portes et tout et l'architecture. انا درت لي tableaux. j'ai vendu 4 tableaux. non c'est 3. j'ai vendu 3 tableaux pendant cette exposition. جازت مليح. Oui, on avait une 3e exposition l'année اللي وراها en 2017. هو il avait des empêchements ما قدرش يجي. انا عاود طلعت exposé وحدي. en même temps j'ai contacté une galerie في la Lituanie. ils m'ont envoyé l'invitation et j'ai fait les démarches في الconsulat تاع l'Allemagne في الجزائر puisque il y a pas le consulat تاع la Lituanie alors هما تابعين تاع l'Allemagne. عادوا عطاوني فيزا. طلعت لإيطالي درت اكسبوزيسيون فما بوغ 3 جور ومن بعد طلعت لليتواني.
مع naturalisme. درنا exposition في une ville qui s'appelle Padova, c'est à côté de Venise. مم. ومن بعد من لا ليتواني عاودت رحت لا هولندا. J'ai donné mon tableau pour un galeriste فما. ومن بعد عاودت هبط لفرنسا ورحت لإسبان. aussi درنا une exposition في برشلونة، درنا une exposition في غروناد، ومن بعد عاودت روحت. سي سا ودركا دركا راك عايش حسب معلوماتك عايش في فرنسا، وتما تقدر تقول تما لا ماجوريتي دو طون تما ماكش عايش دوك في الجزائر، عايش في فرنسا هكا. ايه فوالا. ودركا كيفاش حتى جاتك ليدي باش تقعد في فرنسا تما ولا واش هو اللي خلاك تقعد في فرنسا؟ وي او فيت كالكو مو. كيما بديت نيكسبوزي اون فرانس، جي اكسبوزي 3 فوا. من بعد كيما نروح شاك اني تعاود تولي لهنا. المكتوب جو مسوي ماريي افيك اون فام. Elle est native de Chelrom-Led. En fait, son père, il est natif de Chelrom-Led, même ville que moi. On s'est collé, on a bien parlé. En fait, زوجنا. وهي elle est française, alors تخدم لهنا، قرات لهنا et tout. J'ai quitté l'Algérie, je me suis installé en France, puisqu'elle est bien que l'Algérie, les arts plastiques, شويه صعيب. ça marche moins que l'Europe. بيان سور. مالا نعطيك اون اوتر كيسيون، درك حكيت لنا شويه على روحك، نعطيك لي كيسيون اللي متعلقين بالخدمه تاعك. قول لي واش هما لي كاليتي اللي يخليوك تولي ان ارتيست بلاستيسيان بانتر؟ Côté sujet, bien côté technique. لا لي كاليتي هيومان، زعما واش لازم تكون ديما موتيفي، لازم تكون نعرف Ah oui, c'est فهمت واش باغي نقول لك؟ هذو اللي تسمى شو لي تروك هذو اللي يخليوك تولي ان بلاستيسيان ولا ان بانتر ولا ان ارتيست ان جينيرال. Ouais, en fait, depuis l'enfance, quand j'avais l'âge de 4 ans, 5 ans, قبل ما ندخل نقرا في primaire، كان بابا يجيب لي غام دو بابي كوم سا، نقعد انا نرسم، نهز لي ليفغ تاع مي غران فخير كانوا يقراو ديجا في primaire، نعاود جو ديسين لي زيليستراسيون تاع لي زوازو، لي شوفال et tout. Bon, avec le temps, tu vas développer certains caractères qui تولي عندك un angle de vision différent que la société. Tu veux pas traîner avec des gens à gauche à droite ou bien passer le temps jouer au football. ماكش باغي تتبع لا ماس، باغي تولي دير حاجه وحدك تاعك. Oui, oui, c'est ça, oui. اوكي. بصح انا دوك عن بالي حتى انا كي كنت صغير كنت نشتي نرسم وكنت ندير، بصح شويه انا ما وليتش بلاستيسيان بانتر. Oui, c'est en fait c'est المكتوب رضا. فوالا هذه تما دركا مش غير مكتوب، دوك المكتوب تقدر تكتب توصفه. دركا المكتوب تاعك نتايا فاش دركا باغ اكزومبل ما نعرف انايا كنت نشتي نرسم، كنت نشتي ندير وش هو الغالب تما انا دخلت سبور، رحت ندير جيدو و تما تبدلت لي لا فيزيون تاعي، رحت لحاجه اخرى، ومن بعد وراح تما حتى نوصل درك. مي جو با ديفني Moi aussi رضا، moi aussi. En fait أنايا كنت je dessine bien et tout. Pendant l'école primaire, j'ai fait des maquettes de la classe et tout. En fait, j'avais toujours l'imagination pour faire des trucs en 3D, pour faire le volume, les contours et tout. ومن بعد كيما طلعت السيام عاودت درت reproduction de tous les tableaux في la maison, tableau de la nature et tout. كنا نشريو هذيك الوان ترابيه باندا هذيك. وي وي. On dessine sur papier. ومن بعد جي arrêté une période depuis le سيام حتى الليسي. en fait انا درت في الليسي لي زيتود او ماتيلام، شعبة الرياضيات. فوالا رحت درت الباك بالك صافي 5 ans ولا 6 ans j'ai pas dessiné du tout، غير نقرا. درت جيتي سيونتيفيك ومن بعد بعثوني ماتيلام، رحت قريت مات. كيما درت الباك ما ديتش الباك، جافي با مون باك. سي با ليسونسيال. تما انت واش باغي تقول؟ انايا تما باغي تقول باللي نتايا تبعت لو سيستيم تاع ليديوكاسيون الجيريان وخرجت شويه على لا روتين تاعك تما تاع انا تاع ان ارتيست، ومن بعد عاود رجعت لها كي ما ديتش الباك تاعك، عاود رجعت لها هكا.
سي سا المكتوب au fait كيما ما ديتش الباك جافي دي كوبان قراو معايا وداو الباك وما داروا والو. تسمى ربي هو اللي بغا، هو ربي ما بغاكش تدي الباك، تسمى عطاك اون اوتر ديستيناسيون. قول لي. هما en fait كي عندي صاحبي لانتيم كيما دا الباك رحت معاه لونيفرسيتي بوغ انسكري تو، هو كان يقرا في ليناطا في قسطنطين. ها حدا ليناطا هذه يافي ليكول دي بوزار، رحت انا وياه بوغ انسكري، حنا مروحين اون ا تروفي في ليكول دي بوزار مدايرين ورقه بوغ لي زانسكريبسيون وي قاعدين يسجلوا. قلت لهم سي كوا النيفو تو، قالوا لي تيرمينال. جبنا معاك دوسي ارتستيك كالكو ديسان، جبنا نقمه دي فوتو دوسي ادمينستراتيف كوم دابيتود. ديت لهم لو دوسي هذاك، درت الكونكور سيتي لا دوزيام سيكسيون، قبلوني. ومن بعد كملت نقرا في الباك بار كوريسبوندونس، عاودت ديت الباك تاعي وكملت لي زيتود سوبيريور. مليحه. لا لا تسمى اللي درتو انت ماكش نادم عليه نورمالمون. بيان سور او فيت كون درت ماتيلام ولا كون درك راني نخدم في المات ولا ما تخدمش ولا قاعد في الدار. ولا ما تخدمش ولا والله تحسب اللي رايح وجاي. لا نعطيك اون اوتر كيستيون. قول لي. لا تحسب اللي رايح جاي هذيك 100%، هذيك حاجه باينه الطبيب ما ينحيها لكش. نعطيك اون اوتر كيستيون. دركا الجماعه اللي راك تفرج فينا واش تنصحهم؟ اللي ما داش الباك ولا اللي ما عملوش شكون هو؟ تسمى دوك اللي نبداوها، اللي ما داش الباك واش تنصحوا؟ وي سي سا او فيت يقول لك فرويد هو اللي دار علم هذا البسيكاناليز، عاود دار ايتود بوغ لونفونس دو لارتيست، سما لو ليفر لونفونس دو لارتيست، هو دار اون اناليز سور لونفونس دو دافينشي. وي قال لك en fait tous nos souvenirs de l'enfance، الحوايج اللي كنا نديروهم ملاح في l'enfance يعاودوا يتخباو في السيبكونسيون. فوالا. ستادير نتايا كنت تشوف حاجه كنت ديرها مليح في الطفوله تاعك ولا شتيها، كون دوك تعاود تحب ديرها تلقى روحك فور فيها ولا افونسي. سي سير. قول لي نفوتوا شويه لو سوجي هذا، نروحوا لوتر سوجي تاع لو كوتي ارتستيك تاعك. دونك انت درت دي زيكسبوزيسيون في الجزائر كيما في الخارج بارتو، اونفان بارتو في بزاف دي بي اوروبيان في الجزائر هكا. قول لي اسكو في لي زيكسبو تاعك هذو ولا في لو طرافاي تاعك هذا خلاك تتعرف على شخصيات معروفه اللي حكيت معاهم؟ باغ اكزومبل مادام بالك تلاقيتهم في ليكسبو تاعك، بالك حكيت معاهم في نوتر سيركونستانس. انا عارف. بيان سور وي. en fait قبل ما ندير l'exposition à Venise il y avait un groupe des artistes très connus. En fait c'est un groupe qui s'appelle Naturalisme. C'est un mouvement artistique qui fait plus que 5000 artistes dans le monde entier et c'est basé en Italie. هذم des artistes des grands artistes لقيتهم انا في فينيس في باغ l'exposition. اكزومبل اعطيني مثال. واحدة اسمها فرانسواز. En fait, même les gens, quand tu vas parler sur un artiste, il va pas reconnaître puisque les arts plastiques, c'est pas le temps de Picasso, les grands, هذوك راحوا. لا انا ما قلتلكش زعما في الشخصيات في لو دومين تاعك، يعني شخصيات هكا قادر تلاقيت ما نعرف انا جورج بوش في الطريق جاي تفرج ليكسبو تاعك، هذه اللي باغي نقولها لك زعما باغ اكزومبل مثلا. وي نو ما تلاقيتش. يا خويا ان شاء الله جيسبر تلاقاو. اوكي. زيد كشما حبيت تاجوتي على لا بيوغرافي تاعك شويه حاجه انتريسونت بالك يوم بلاك مثلا كيما هذيك النهار اللي حكيت لي على المدام اللي جات في قسنطينه وبغات تشري لك لو طابلو تاعك على $2 مثلا. سي فري en fait l'art هذا يتبع لو مارشي. دركا si tu veux faire l'art ديرو ليك انت ça c'est bien, ça c'est la meilleure chose انك دير الفن من اجل الفن كما يسموها. بصح دي فوا quand tu exposes t'as besoin de vendre pour financer les prochaines expositions باش تعاود تشري la peinture تعاود تشري. جاتني une dame en fait une jeune fille elle m'a proposé un prix trop bas pour mon tableau. قلت لها انا نمدهولك ça fait plaisir عجبك الطابلو. c'est-à-dire je fais
mon objectif, c'est que c'est quelque chose, j'ai fait quelque chose de beau. عجبها قلت لها نمدهولك صافي بليزير كيما نمدهولك سي ميو كو جو باس مي بري. فوالا ايه هذيك هي. واسكو عندك نكت كيما هادو هكا على لافي تاع الارتيست في الجزائر ولا في فرنسا، كيما عندك حكايات كيما هادو ثاني لي زانيكدوت قال شي واحد. مرة اون فرونس كانوا عندي لي طابلو اللي درتهم في ليكسبوزيسيون، وفات كيما كنت نطلع لي طابلو معايا ما يخليونيش اغا الجيري نديهم لي الكبار، يقولك جيب غير الصغار. قلت لك مال نعتلو لي غران طابلو هكذا في البورطابل، لا قال لي هذا بقدا تبيحو لي ان غران طابلو. هذه في الايراجير في الجزائر. نو هذا واحد كيما طلعت اون فرونس درت اكسبوزيسيون، جا هو في ليكسبوزيسيون ان فرونسي. En fait, je lui ai proposé un prix, قال لي oui ça marche le prix هذاك. ومن بعد نهار عاودت طلعت لا دوزيام فوا، عاودت نحيت الحطب لو شاسي هذا ورا الطابلو، قعدت غير لاطوال جيغولي لاطوال وطلعتها لا فرونس. من بعد كيما نعتلو لو طابلو ما عجبوش. قال لك واش بيه هذا ندير هكا. وي بويسك سيتي اندوماجي مع ترونسبور مع اوكي كيما طبقو كيما تما En fait, il a acheté un tableau شرا واحد اخر ان بوتي والاخر ما عجبوش. فهمتك. Ouais. و لا ديرنيير كيسيون تاعي، اخر كيسيون تاعي، الجزائر تاعنا واش ناقصها في الكوتي ارتستيك؟ دركا نحكيك زعما دركا انت اون طونك ارتيست، واش هو اللي ما يخليكش تخدم في الجزائر الاز؟ واش لازم نبدلو في البلاد باش لي زارتيست يوليو دي زارتيست في البلاد à ton avis? Oui, en fait, derrière mon ministre, derrière le marché de l'art, زعما داروا exposition سماوها un marché de l'art. Je vois il y a quelques points positifs داروا la carte artiste هذه reconnue par le ministère de la Culture. En fait, عندك registre, tu peux avoir des projets, تسلك بها les impôts, فيها l'assurance, فيها كلش. كاين ثاني المارشي دو لار هذا. مي ابار سا سي اون فا روغاردي او نيفو دو ديريكسيون كولتوريل بالي دو لا كولتور هذا ميزون دو لا كولتور كل عام يديروا دي زيكسبوزيسيون، il invite des artistes pour 3 jours، ومن بعد يمدوا لهم اتيستاسيون ويقولوا لهم ميرسي تهلاو في روحكم. بصح كيما تشوف في ليترونجي سي با ليتا، c'est pas le gouvernement qui finance les expositions, c'est les privés. لي بريفي. تما باغي تقول انت باللي في ليترونجي الناس كاين بزاف الناس اللي يشتيو اللار وهما اللي متعلقين به، تما مش الحكومه اللي تدعم، من الشعب اللي يدعم هكا. يعطيك الصحة. هو البروبليم تاع لي بيي هذم كومينيست entre guillemets، هما يحبوا سي ليتا كي سيبفونسيون تو. Et le problème essentiel, c'est que لهنا كيما تجي en Europe, c'est qui achète les œuvres d'art? C'est les touristes. Et il faut avoir un état touristique pour pouvoir vendre باش تقدر تبيع لي طابلو. voilà. كيما يجي في الجزائر شكون اللي يشري لك الطابلو؟ واحد تلقاه اللي بيي 3 ملايين في الشهر 30,000 دينار. احنا في الجزائر ناقصين لي بيرسون كي بوف اللي قادرين اللي يقدروا يشريو لي زوفر دار تاعك. سي فري وي. تما الناس ما يسلكوش مليح والحكومه ماهيش راح تدعمك بيسكو ماهيش اوبليجي، وهي هذه هي اللي ما تخليش الارتيست يخدم الاز. C'est vrai, عندي témoignage تاع مسيو اسماعيل هذا، سي ان ارتيست بروف à l'école de عزازكا à تيزي وزو. هو قال لك le pourcentage à 90% les toiles que je vends c'est les femmes qui achètent. En fait les femmes في la côté تاع لي كابيل بجايا surtout بجايا puisque هو يبيع في لي غالري تاع بجايا. C'est les femmes qui achètent, en fait, c'est pas les hommes. On n'a pas la culture d'acheter une œuvre d'art. On n'a pas ça.
تسمى ما عندناش جينيرالمون كي تشوف واحد يرسم ولا يقول لك شراو يدير هذا هبل هذا، ولا يدير في سكولبتور، ولا يقول لك شراو يدير هذا، يروح يبيع البطاطا خير في المرشي. لا إيه، سي الناس كيما يشوفوك تخدم تعجبهم يجي ويقول لك صحي يتمنى إيه مي il مي peut صح pas أصلي. engager financièrement إيه ما à aider. تخرجوش، بس ما تخرجوش، إيه فهمت. مم. واش نقول لك خويا السي حسام، متشرفين بمعرفتك، وماذا بينا إيه. مرة أخرى كش ما نزيدو كاينش حاجة جديدة أنا نزيد نديرو معاك فيديو نقصرو فيها. الحاصل واش نقول لك، أنا نخليك دركا، كثر خيرك قاعد خذيت شوية وقت حكيت معانا، هذه هي. تهلا في صافي روحك سي بليزير حسام. خويا رضا هاي متشرفين. صح اخويا. بون جورني السلام. ميرسي، صحة على خير.